مرحبا، السلام عليكم، كيفكم؟ حنبدأ إن شاء الله قريبا أو حاليا حنبدأ. أنا زينة من فريق ميماريا استوديو من اللجنة المنظمة للمسابقة. واليوم حيكون معنا الندوة الخاصة بالمسابقة والعامة لأي شخص حابب يعرف عن كيفية تصميم مشاريع السكنية منخفضة التكلفة وسريعة التنفيذ بالشمال السوري. اليوم حنسمع مع عبد الهادي اللي هو عضو الفريق التصميمي بفريق ملهم، وبالإضافة لكونه أحد أعضاء الجوري اللي رح يقيم المشاريع اللي رح تتسلم بنهاية المسابقة. حيحكي لنا عن المشاريع اللي صممها الفريق بالشمال السوري. حيحكي لنا حكاية كل مشروع، كيف بلشوا، شو الأخطاء اللي تعلموها، شو الأشياء اللي تجنبوا يعملوها بالمشاريع المستقبلية. وبنهاية الندوة حناخد أسئلتكم وأسئلة المتسابقين. فإن شاء الله حنبدأ حاليا. نتمنى تكون هي الندوة مفيدة لكم وتتعرفوا أكثر عن كيفية تصميم المشاريع السكنية. عبد الهادي، أنت معنا؟ معكم يعطيكم العافية. أنا الكاميرا شغالة عندي ولا لا؟ مبين عندكم؟ إيه، واضحة. مرحبا، يعطيكم العافية. أنا عبد الهادي العمار، مهندس معماري ضمن القسم الهندسي فريق منهم التطوعي. اليوم حابين نحكي عن المشاريع السكنية بشكل عام، من البداية لحد هلا. شو المراحل اللي مرت فيها، شو المشاكل، وشو الميزات اللي مشينا عليها. آه، أول مرحلة كانت عندنا هي مرحلة الاستجابة للطوارئ. بال 2019 احنا بلشنا أول مشروع سكني. آه، المرحلة هي كانت كرد على حالة الطوارئ اللي صارت ب 2019 من نزوح وتهجير من قرى ريف إدلب. فبلشنا أول مشروع اللي هو مشروع عزيز سكني، عبارة عن كتل أرضية آه، مساحتها حوالي 32 متر مربع. هي الكتل الأرضية بتألف من غرفتين وحمام ومطبخ صغير. بنفس الوقت استخدمنا فيها سطح مسبق الصنع، سطح بيتوني مسبق الصنع. هي كانت أول مرحلة عندنا. وهي كانت بداية مشاريعنا السكنية اللي هي جابت لنا كل هالمشاريع اللي عملناها حاليا. فكانت هي مرحلة معماريا مواصفات عادية جدا. بس كانت ضمن مرحلة استجابة، لهيك كانت شوي ضعيفة معماريا. هلا بناء على المشاكل اللي صارت، صار مثل تسرب مياه الأمطار أحيانا ببعض الأسطح البيتونية مسبقة الصنع، خلانا نتجه للعمار الطابقي اللي هو هلا آه، اساس شغلنا يعني. المشروع الثاني كان عندنا استنى شوي. المشروع الثاني كان عندنا هو قرية منهم. قرية منهم هو مشروع اطلقناه من قبل، لسه من 2018. فكرنا فيه بس ما بلشنا فيه ابدا. كنا عن مرحله التصميم والبحث عن اراضي وشو افضل منطقه مشان قصف، ويعني بعيده عن قصف وامنه تكون. آه، قرية منهم هي اول نظام بناء طابقي كان ضمن مشاريعنا السكنيه. تألف من حوالي 32 وحدة سكنية طابقية. أول مرحلة كانت عندنا هي عبارة عن بنية طابقية من 4 طوابق، تتألف كل بناية من 6 شقق. بالإضافة تركنا مكان لمدرسة ومسجد راح نحكي فيهم بعد شوي. قرية ملهم أول شيء بلشنا بأبنية من 6 شقق. بعدين بعد ما أخذنا ردات فعل الأهالي، نحن كسوريين بنحب اكثر شيء انه يكون عندنا بيتنا على جهتين. هيك يعني الشعب هيك بحب. فاخذنا هي الملاحظه بعين الاعتبار، وكفينا تقريبا باقي مراحل المشروع انه تكون الابنيه عندنا كل بناء فيه 4 شقق، كل شقه مطلة على جهتين، وكل بناء بيتألف من 4 طوابق. بالاضافه يعني الطابق الارضي يكون طابق، نصف طابق محلات. آه، هيك مشروع قريت منها. آه، في خطأ بالسلايدات سواء. دقيقة بس.
طيب المشروع الثاني هو كان عندنا مشروع أوتاد ملهام. هذا المشروع أطلقناه قبل ما ننتقل على أوتاد ملهم، أنا حابة أسأل سؤال. تفضل. بقرية ملهم كانت أول مرة حتى بتدخلوا وظائف جديدة، ما؟ وظائف من أي ناحية أصلاً؟ يعني بالإضافة للاستجابة السكنية دخلتوا الوظائف مثل المدرسة الموجودة هنيك ومثل صح، الجامعة. بلشنا هون نخطط كمشاريع كاملة، كأحياء كاملة، من حيث الخدمات الجانبية مثل التعليم والمسجد وحتى المحلات التجارية. بالبداية ما كان مخطط لها، بعدين اكتشفنا إنه لازم يكون. بس هذا من احتياج من المكان يعني هو احتياج، وبنفس الوقت هو استثمار لموارد الفريق. يعني كان هو استثمار لموارد الفريق واحتياج، وبنفس الوقت شغلنا في بعض العائلات عم يشتغلوا هون. يعني مثلا في صيدليه فتحت بقريه منها، يعني مسؤول عليها صيدلاني، بالاضافه انه في طالب صيدله ساكنه بالقريه كمان عم تشتغل بالصيدليه. فهو مش يعني اضافه تنمويه بنفس الوقت استثماريه للفريق، وبنفس الوقت احتياج يعني كان موجود. شكرا. هذا المشروع الثاني كان مشروع أوتاد ملهم. هذا المشروع فكرنا فيه بطريقة ثانية. حاولنا نعمل شيء اسمه إنه نترك مساحة للسكان نفسهم. البلان بيتألف عنا من 4 شقق بنص مثل ما وضع عليكم بالصورة الجوية. بنص البناء في مساحة فاضية. هي المساحة تركنا لكل شقة مساحة 5 متر ب5 متر، هن يعمروها بعدين. هذا الشيء كان لسببين. أول شيء إنه الناس احيانا بنجيبهم مثلا هن عباره عن 3 اشخاص مثلا العيله او 4 اشخاص، بعدين مع الوقت راح يزيدوا، راح يجي اولاد مثلا او في حد راح يتزوج او شو ما كان السبب، فتركنا لهم مساحه هن يكملوها. السبب الثاني انه حاولنا انه نخليهم شوي يعتمدوا على حالهم، عبر طبعا نفس الوقت توفير لهم كمان سوق تجاري بالمشروع كمان ليشتغلوا فيه، يحسن موضوع المعيشي، وبنفس الوقت يعتمدوا شوي على حالهم. كونه نحن مرينا بفتره طويله اكثر من 10 سنين الناس عايشه على الاستجابه السريعه. فهذا المشروع كان فيه فكره معماريه اضافيه، وبنفس الوقت تركنا شوي مساحه للناس حرين فيها. وطبعا هذا المشروع بالحقيقه تقريبا اغلب المساحات هي المتروكه تعمرت من قبل الناس، صار عند صار عندهم اولاد زياده او كيف بدهم يتزوجوا اولادهم ضلنا يعني. الله يعافيك. طيب ضمن هذا المشروع في كمان عندنا مدرسه ومسجد. خلينا نحكي شوي عن مدرسه فهد راعي. مدرسه فهد راعي هي اول مدرسه تنفذ من قبل فريق ملهم. مدرسه صممت على شكل حرف ال. اكثر شيء ركزنا عليه انه اول شيء تتوجه باتجاه يعني الصفوف تتوجه باتجاه الشرق والغرب من حيث الاضاءه. المساحات الجنوبيه ركزنا فيها على المساحات الاداريه والمستودعات او المختبرات المنفذه ما كثير اضاءه. ثاني شيء احدثنا هون ملاعب لحتى نبلش في فكره اضافيه طرحناها اللي هي اكاديميه ملهم، اللي بلشت هي بالرياضه. اول شيء تاسيس فرق رياضيه، كره قدم، كره سله، فاسسنا لهم ضمن هي المدرسه كمان ملاعب. هي المدرسة كمان ب 2022 افتتحناها يمكن أو 2021. المشروع الثالث هو مشروع طمرة الخير. هذا المشروع بلشناه بعد حملة آخر خيمة اللي صارت ب 2021، اللي كانت عبارة عن بث مباشر لمدة أسبوع كامل كنا نجمع فيها مبلغ حوالي 4000 شقة سكنية. فكان هذا مشروع أحد المشاريع الناتجة عن حملة آخر خيمة. المشروع تنفذ عن طريق مراحل، وكان لأول مرة طرحنا فيه نموذج الأبنية الثلاث غرف. وهذا الشيء كمان نتج عن حاجة اللي هي في بعض العائلات السورية بتتكون من أفراد و10 أفراد. هذا الشيء نتج عنه إنه بدل ما نحطهم على شقتين منفصلات طرحنا لهم غرفة زيادة. بالإضافة إنه كمان متروك فيه مساحة لمدرسة ولمسجد. من شي يومين تقريبا أطلقنا منافسة لننفذهم. مدرسة بتساعد أكثر من 1000 طالب، ومسجد لأكثر من 200 مصلي. بهذا المشروع كان في فكرة
إذا بتشوفوا تصميم الواجهات، أغلب تصاميمنا السابقة للواجهات كانت هي عبارة عن نركز على اللون الفضي الغامق والفاتح بالإضافة للون مميز. بهذا المشروع حبينا نجرب إنه لا، أهل المنطقة شوي بيميلوا للبني للبيج، فحبينا نطرحه كأول تجربة لنا. نفذناه. بعد ما نفذناه اكتشفنا مشكلة اللي هي مو عدم جمالية الواجهات، وإنما هذا المشروع كان محاذي لمشروع ثاني اللي هو مشروع الكود. هذا راح نجي عليه. هذا مشروع الكود كمان كنا مصممينه على أساس اللون الفضي الغامق والفاتح. فمع وجود هذا المشروع حسينا صار في فرق أو تضارب. يعني اللون الفضي شوي بيعطي فخامة فينا نقول نوعا ما. اللون البني شوي اميل للطبيعه، فهذا الشيء شوي عمل تضارب. هذا الشيء خلانا نصير نركز اكثر كمان نطلع على المشاريع اللي حوالينا، شو واجهاتها، شو تصاميمها، بحيث ما نعمل شيء مختلف جدا عن المنطقه. المشروع اللي بعده، تمام، نرجع لقرية ملهم. بقرية ملهم هذا مسجد غزة فتحناه السنة الماضية. مسجد عبارة عن طابقين، طابق ونصف، بيساعد أكثر من 200 مصلي. وهذا كان ضمن كمان مراحل استكمال قرية ملهم من ناحية الأبنية الخدمية. صراحة لهذا الآن ما لقينا فيه أي مشكلة يعني. صممناه شوي على النظام التركي اللي هو إنه يكون عندك مسجد وحواليه مساحات خضراء يقعدوا فيها الناس، مقاعد. كبار العمر خصيصا عندنا بقرية ملهم كبار العمر إنه ما عم بيلاقوا محل يروحوا عليه. فكنا بنعرف كسوريين كبار العمر كثير بحبوا يروحوا على المسجد، يقعدوا حوالي المسجد. فحطينا لهم مقاعد مساحات خضراء وفعلا كل يوم بنشوفهم هيك قاعدين سهرانين حول المسجد. المشروع الثالث هو كان مشروع ختام قرية ملهم، كمان افتتحناه من شي سنة. مدرسة غزة. مدرسة غزة حكينا فيها بمحاضرة سابقة، بندوة سابقة. بتتألف من يعني عفوا بتستوعب حوالي 2000 طالب. فيها مختبرات كيمياء، برمجة وإلكترونيك. فيها مكتبة ضخمة بالإضافة إلى قاعة متعددة الاستخدامات للنشاطات الجماعية أو للدورات الصيفية. بالإضافة تصمم الموقع العام عن طريق المالتي سبورت، اللي هو عبارة عن جمع أكثر من نوع، أكثر من مساحة رياضة ضمن مساحة واحدة، بالإضافة لتصميم مسارات ضمن الموقع العام. هذا الشيء يمكن بريح الطالب. حسينا إنه أنت وقت تفوت على المدرسة خلاص في عندك مسار معين تمشي فيه، أنت ما بتضايق الأشخاص اللي بيلعبوا بالملعب على يمينك أو على يسارك. حتى في مساحة أمان بين المسار المشاة والملاعب. ملعب كرة السلة مثلا كان متصمم على إنه يكون مدموج بين ملعب كرة السلة ونفس الوقت ملعب كرة الطائرة، اللي هو عبارة عن إنه في عندنا عمودين يمين منتصف الملعب يمين ويساره متحركين، وبدك تلعب كرة الطائرة تقسم تركبهم، وبدك تلعب كرة السلة تقسم تشيلهم. المشروع الثامن، هلا نفوت بمشاريع الزلزال. السنة الماضية بعد ما صار الزلزال أطلقنا عدة مشاريع سكنية، صار كمان حملة بث مباشر نتج عنها عدة مشاريع سكنية. أولا كان مشروع هلال حارم، وهذا كان في تصميم مغاير أو يعني على المنطقة كلها وعن جميع تصاميمنا السابقة. اعتمدنا فيه الكيرف أو نصف دائرة. المشروع كان من أصعب المشاريع بسبب إنه كانت أرض صخرية وبنفس الوقت هي ميول ضخم. المشروع بيتألف من حوالي 25 وحدة سكنية، بتراوح عدد طوابق بين 4 و5 طوابق حسب البناء، حسب موقع بالأرض، حسب الميول. في عدة نماذج للأبنية. في نماذج كان اعتمدنا أنه بالهلال الأول حدثنا مثل سوق تجاري، حيث أنه هذا المشروع واقع تقريبا على شبه الأوستراد، طريق حيوي جدا. فأطلقنا أنه يكون واجهته تكون محلات تجارية، منه هي استثمار بالفريق بحيث يحسن يبني عن طريقه مشاريع ثانية. بنفس الوقت هو لتأمين فرص عمل للناس رح يسكنوا هون. بنفس الوقت هو واجهة حيوية جدا للمشروع. بنفس الوقت كمان كان عندنا
نماذج تغرف ونماذج غرفتين حسب عدد أفراد الأسرة. هذا المشروع افتتحناه من حوالي أسبوع، سلمنا البيوت للمتضررين الزلزال، حوالي 435 عائلة. المشروع الثاني كان مشروع أرمناز ملهم، حاليا هو قيد الإنشاء، تقريبا بعد شهر راح يخلص. كمان التصميم هذا واجهنا فيه صعوبة بسبب خط التوتر العالي كان فيه. خط التوتر بيحتاج منك كمعماري انه تبعد عنه مسافه 8 امتار يمينه ويساره، بحيث ما كبناء، بحيث ما ياثر على البناء المحيط فيه. هذا الشيء اثر علينا، صعب علينا التصميم جدا جدا. هلا هو التصميم كان الكونسيبت تبعه مثل قبضه اليد، فكرته على الواقع واضح اكثر. كمان اعتمدنا فيه نفس النماذج المعماريه لهلال حارين، اللي هو شقق فيها محلات تجاريه اللي هي موجودة على الطرقات الخارجية للمشروع، وبنفس الوقت شقق 3 غرف وشقق غرفتين، بحيث حسب الاحتياج نعطي العائلات. كمان في شغله مهمه بهي مشاريع الزلزال انتبهنا على انه اذا بتلاحظوا انه هي المشاريع ما فيها مدرسه او مسجد. السبب انه حاولنا بعدين نتجه لانه ناخذ الاراضي ضمن المدن او على حدود المدن. هذا الشيء بيخفف علينا ان احنا نبني مدرسه خاصه بالمشروع، نبني مدرسه خاص بالمشروع. في البدايه ما كان صح لنا هذا الخيار من 2 و3، هلا صح لنا. فمثلا مشروع ارمناز منهم هو متصل بمدينه ارمناز، وبالتالي درسناها معماريا انه اقرب مسجد ما يكون بعيد اكثر من مسافه معينه، اقرب مدرسه ما تكون بعيده من مسافه معينه، وبنفس الوقت انه تكون تتحمل عدد الطلاب الموجودين في هذا المشروع. اخر مشروع هو كان مختلف، بعد ما كنا متجهين باتجاه البناء الطابقي. احنا كنا غيرنا نظامنا من نظام الكتل الارضيه لنظام البناء الطابقي. هذا المشروع شو خلانا نرجع فيه للكتل الارضيه؟ هو الناس نفسها. يعني نحن كان في مخيم معين منطقه باريشا، رحنا لعنده انه نبني مشروع مشان المخيمات هي. فالناس اغلبيتهم رفضوا انه يكون مشروع طابقي، بسبب انه هن كانوا طول عمرهم عايشين ببيوت ريفيه، هن اغلبيتهم من ريف ادلب، فهن متعودين على البيت العربي او البيت الارضي اللي فيه حديقه وبنفس الوقت ما فيه كشف. فهذا الشيء خلانا نرجع نعيد تصميم الكتل الارضيه عندنا بطريقه جديده، بنفس الوقت تلائم احتياجات هذول الناس. كان البناء هذا عباره عن بناء متصل، ولكن في فراغ خلفي بينه وبين كل كتله، وبنفس الوقت في فراغ جانبي بينه وبين كتله، اللي هو هي ارض الديار. هو تقريبا مشي على نظام البيت العربي، ولكن بمقاييس مصغره بسبب ضيق او بسبب الميزانيه المحدوده. الكتله الوحده تتالف من 3 غرف، حمام ودوش ومطبخ، بالاضافه لفتحه سماويه او يعني اللي هي ارض ديار غير مسقوفه، على طلب الناس اللي هم بيحبوا يقعدوا بارض الديار ويزرعوها، وهيك متعودين يعني ايام سوريا. هذا اخر مشروع حاليا عم ننفذه نحن كفريق منهم، وكمان ضل له اقل من شهر لحتى يتسكنوا فيها الناس. هلا انا حابب اكثر اسمع من اسئلتكم، الاشخاص اللي اشتركوا بالمسابقه خصيصا، شو الشغلات اللي واجهتكم كانت ضبابيه او ما سنتوا تحددوها، او الاشخاص اللي ما بالمسابقه بس عندهم حابين يدرسوا اكثر الموضوع ويعرفوا اكثر كيف كنا عم نشتغل، شو المشاكل اللي واجهناها. تفضلوا. يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. بس حبيت أسأل على موضوع خط التوتر العالي للزلزال اللي أنتم شفتوه بمشروع من مشاريعكم. هل هو موجود عنا بالأرض تبع المشروع اللي عم نشتغل عليها؟ موجود مثل هيك خط؟ لا ما في. لو كان موجود المشروع هذا بيعتمد على عمليه اناره طبيعيه مو توتر عالي، لهيك ما عندكم مشكله ابدا في التصميم. أها تمام تمام. يعطيك ألف عافية. الله يعافيك يا رب. السلام عليكم. عليكم السلام. كان عندي سؤال، يعني عايزة أعرف نوع التمديدات تبع
الكهرباء أو سواء حتى تبع الصرف، فهي في الأرض في السلاب ذات نفسه، ولا في الأرض ولا أرضية؟ طيب قصدك بخصوص المشروع المسابقة، مو مشروع المسابقة؟ بالظبط. تمام. هلا أرض المسابقة كانت أولا من شي 3 سنين مجهزة إنه تكون صرف صحي تحت الأرض بينتهي بجور فنية تجميعية. من شي أقل من 6 شهور حدثنا نظام الصرف هناك ووصلناه بالصرف العام للمدينة المجاورة وضل تحت الأرض. بالنسبة للكهرباء فهي عبارة عن هي عبر أعمدة خشبية موصول عليها الكهرباء، ولكن ليست توتر عالي يعني. فالكهرباء عندك إياها فوق أرضية بينما الصرف الصحي تحت الأرض. أوكي، شكرا. طب سؤال تاني بخصوص المواد اللي للواجهات. يعني نحن بدنا نعرف المواد المحلية اللي تكلفة البناء راح تكون مأمنة أو قادرة إنها تنفق عليها. شو أنواع ممكن نستعملها موجودة هنيك بالبيئة، مثل ما كان مذكور من ضمن الشرح إنه يكون استعمال المواد المحلية بالإضافة للمهارات أصلا الموجودة هنيك. فكان عندي سؤال إنه شو هي المهارات المتواجدة، وشو هي المواد المحلية اللي ممكن نحن نكسي فيها ومسموح نكسي فيها الواجهات. تمام. هلا المشروع بيتألف من عدة أنواع أبنية، في منها أنواع خدمية وفي منها الأبنية السكنية. بالنسبة للأبنية السكنية فنحن معتمدين بشكل أساسي الدهانات حصرا، لأنه أي شيء غير هالمواد رح يكلفنا كثير كثير، لأنه أنت عندك مثلا 34 بناء، فإذا فرق معك كل متر بالبناء مثلا $، فكثير رح تفرق المشروع. فنحن معتمدين بشكل أساسي الدهانات، ولكن فيكم تلعبوا بشغلة واحدة اللي هي إحداث بروزات بالتصميم الواجهة الخارجية. ممكن تكون عن طريق بالعربي احنا بنقول لها زريقه، بالتركي اسمها صفا، اللي آه. هي اللي هي المرحله اللي قبل الدهان. هي ممكن تعمل فيها بروزات خارجيه، ممكن تعمل لكم تحديث لشكل الواجهه، ولكن كماده تغطى بها الواجهه فهي دهانات حصنه. بينما اذا عم تحكي عن المشاريع الخدميه من مدارس ومسجد، فالمسجد بنفضل الحجر. في حال عندكم كونسيبت معين تستخدموا فيه مثلا، يعني حابين تستخدموا فيه مثلا الرخام او الكامول بمكان معين، فهذا خيار لكم. المدرسه كمان نفضل فيها يكون دهانات، ولكن كمان اذا في نقطه مميزه بالمركز بالواجهه، في نقطه مميزه بالواجهه تبع المدرسه، حابين تلبسوها الكابوند او شو ما كانت الماده الثانيه، فهذا الخيار لكم، ولكن ضمن شيء مدروس بحيث ما يكون في مبالغ اضافيه زياده. المواد أيوة. المتوفرة بشكل عام عندك الحجر السوري هو أكثر شيء منتشر بسوريا، معروف يعني الحجر مم. الأبيض. الدهانات كل أنواعها نحن بشكل نحن بنجيب من تركيا الدهانات يعني. مم. ماركة فيلي إذا حابين تحطوا أكواد مم. معينة أو شيء. مم. الكابون متوفر. الرخام متوفر، الخام الخارجي. مم. تقريبا هذول أهم المواد يعني ممكن تستخدموهم. باقي المواد بقى رحتوا على يعني إذا في المواد الحديدية او الخشبيه، هي شوي تكون صعبه مكلفه جدا جدا، وغالبا غير مم. متوفره بسوريا، رح نضطر يعني نستوردها استيراد من تركيا. أيوة. تمام تمام. يعطيك ألف عافية. الله يعافيك يا رب. تفضلي روبا، اسألي سؤالك. مرحبا، يعطيكم العافية. الله يعافيك يا رب. سؤالي بيتعلق بأرض المسابقة. الطرق التخزينية اللي حتكون فيها، هل في اشتراطات معينة أو تفضيلات معينة؟ هل مثلا السيارة لازم توصل لكل وحدة من الوحدات السكنية، أو مثلا مواقف سيارات مثلا بنسبة معينة لنسبة الوحدات الموجودة؟ فبدي أعرف إنه إذا في شيء معين لهذا الشيء، يعني هل السيارة لأي مدى حتدخل بأرض مشروعنا؟ تمام. هلا احنا المسابقه هي موجوده بسوريا. هلا اغلب الناس النازحين او المهجرين، في نسبه جيده من المصابين حرب او ناس كبار بالعمر، بالتالي نحن المفروض ما نصعب عليهم المشي. في حال اجوا من السياره ونزلوا ما نصعب عليهم مسافه المشي. هلا نحن اغلب مشاريعنا بنعتمد فيها انه يكون مداخل الابنيه على الطريق مباشره، بالتالي بنعمل طرق داخليه. ولكن اذا في عندك كونسبت ثاني اللي هو مثل هلا بهذا السلايد مشروع المنازل ملهم،
مداخل الأبنية صاير من جوا بحيث يطلوا على الحديقة الداخلية. هذا الشيء كان ضمن شيء مدروس اللي هو عبارة عن إنه الناس بتصف برا بتفوت لجوا على المداخل بحيث تكون مسافة ما كثيرة. ولكن الافضل انه يكون في شوارع داخليه. نفس الوقت عم لك بيعتمد هذا الموضوع على الكونسيبت تبع تصميم المشروع الخاص فيه. بالنسبه للشوارع من عرض و... وقياسات فنحن حددناهم اتوقع بالملف. العرض مدروس بحيث انه يكون في مساحه ركن سياره يمين ويسار الطريق، بنفس الوقت يمروا سيارات ضمن الطريق. هذا الشيء متروك للمتسابق نفسه حسب الكونسيبت اللي عم بصمم عليه. تمام، شكرا كثير لك، يعطيك العافية. يعني اهلا وسهلا. في حدا بعت رسالة يمكن؟ هلا الرسالة طويلة شوي، فإذا حدا عنده سؤال لفظي خلينا ناخدهم بعدين نقرأ الرسالة. تمام. تمام، عندي سؤال كمان. مكتوب في المتطلبات إن عرض الشارع 12. فسؤالي هنا يعني هل هو ده مطالب إن أنا أعمله 12، ولا إذا أنا عندي حل تاني، أو على حسب الكونسبت بتاعي تنظيمي للمباني فيني أقلل الحجم دوت؟ هذا الشيء برجع بيعتمد على الكونسيبت. إذا أنت عندك مثلا مساحة معينة عملتيها أوتوبار تكون طبعا اه قريبة على الأبنية، فهذا الشيء ممكن يخف عليك عرض الطريق بحيث ما توفري مساحة ركن سيارة. لكن عم بقول لك أنا كوني بعرف الوضع جوا، فالناس ما عندنا لسه ثقافة أوتوبار، يعني كل واحد بيحب يصف قدام بيته. الشوارع رح نصفي، يعني ما في أي مجال تمنعيه من الناس. اه أكيد. الافضل انه لا يعني نضل بهي القياسات بحيث ان تكون ضامنه كل شيء يعني بالاخير. تمام، شكرا. نعم. طب أوكي، خلينا نبدأ إجابة على أسئلة النقاط. في حدا حابب هو أنا عندي سؤال بعد إذنكم. صوتي واضح؟ ايه واضح، واضح. تفضلي. تمام. أنا ما أعرفش لو حضراتكم شرحتوا الجزء ده قبل كده ولا لأ، لأن أنا داخلة متأخر شوية. بس بالنسبة لأرض المشروع هي فيها اوريدي مباني existing، فهل أنا بتعامل على إن المباني دي موجودة وببني على أساس ده، ولا بتعامل إن هي مش موجودة وببني from scratch؟ عبد الهادي، آه نروح على سلايد مشروع عزيز حتى نحكي عن المسابقة عني. طيب هلا هون في شغله لازم احكيها، انه مشروع عزيز هو مثل ما قلت اول مشروع هندسي للفريق. وبعدين كنا اكتشفنا فيه مشاكل من حيث تسريب المياه من الاسقف او هالامور هي. بنفس الوقت اكتشفنا انه لا، هي المشاريع ما فيها ديمومه كبيره، فاتجهنا للنظام الطابقي. هذا الشيء خلانا نرجع نعيد تصميم الارض نفسها. فعدنا استعمال الارض نفسها لتصميم مشروع المسابقه نفسه. يمكن الناس تفكر انه صار في هدر بالموضوع، ولكن فعليا ما صار هدر، بالسبب انه هي الارض اشترينا مترها يمكن كلفنا حوالي $2 اول بال 2020 عم تحكي 2021. بينما هلا اذا نشتري ارض ثانيه نبني عليها مشروع راح يكلفنا سعر المتر ما لا يقل عن $14. هي نقطة. النقطة الثانية انه مثل ما قلت لكم اكتشفنا انه في مشاكل يعني ما في ديمومة كبيرة. هدول الشغلتين خلونا بعد ما درسنا الموضوع ماليا طبعا اكتشفنا انه نحن ربحانين في حال عندنا تدوير هذا المشروع ليصير مشروع طابقي. طبعا حتى البيوت هي اللي انهدت هي ما بتروح كمان على الفاضي، هي لها استعمالات ضمن البناء بعدين. انت بتعرف انه في عندنا مرحله الطمر مثلا، بعدين وقت نصمم وقت بننفذ الاساسات في عندنا مرحله الطمر. فعم نعيد استخدام الكتل اللي تم الغائها ضمن مشاريعنا الثانيه. فنحن عم نحاول نستفيد من اي جزء موجود بهذا المشروع بنفس الوقت موفر. بنفس الوقت يعني كيف ما حسبناها نحن ربحانين. حاليا الارض هي ما ضل فيها ولا كتله. فاذا بتشوفوا ملف الدي دبليو جي الاوتوكاد فهو فاضي تماما، موجود فيه فقط كتله اللي هي خزان المائي. اذا قصدك على الكتل اليمين ويسار مشروع فهذا مشروع ثاني تماما يعني. تمام أوي، شكرا لحضرتك. يعني يعطيك العافية. أنا كان عندي سؤال. أنا مشان
شفتكم حاكيين عن مشروع هلال حمراء تم تصميمه وفقا السوري لمقاومة الزلازل. هيك معلومة من كيف فينا نحصل عليها؟ قصدك شو هو الكود السوري قصدك؟ الكود السوري المقاوم للزلازل. تمام. هلا الكود السوري اللي بعرفه انا هذا اختصاص انشائي تقريبا يعتبر آه، كمقاومه زلازل. كان على علمي انه نحن بسوريا بنستخدم الكود السوري اللي هو خليط بين الكود الامريكي وبنفس الوقت تعديلات هندسيه خاصه بالنظام السوري. من وين بنحصل عليه حاليا ما بعرف، ممكن اسالك يعني اجيب لك اياه اذا موجود. ولكن هو شيء يعني هو شيء انشائي بحت يعني. تمام، شكرا لحضرتك. يعني مثلا ممكن ننشر بعدين على ستوري او شيء على صفحه ميماريا او فريق ملحم بخصوص هذا الموضوع. تمام. مرحبا. يا اهلا. في عندي سؤال بخصوص بخصوص الأبواب. من الملف بين عنا إنه هو 90 سنتيمتر، بس فينا نحن نلعب شوي بالأحجام لأنه أبواب الحمام عادة بتكون أقل من هيك. فهل اكيد هو كنت لازم 90 ولا ممكن إنه نظبط الأبواب حسب الكونسبت، إذا كان هو حمام أو مطبخ أو من هالقصص؟ بتحسن تعدلوا بالقياسات حسب شو المساحه المستخدم فيها الباب. كابواب اساسيه. عفوا بعتذر منك، ما كان في صوت. هلا صوتي واضح؟ أيوة واضح. تمام هلا واضح. تمام. عبالك تحسن تستخدمي القياسات حسب شو المساحه اللي عم تخدمها. فالباب الرئيسي عندنا او ابواب الغرف ابواب البرندات فهو 90، بينما الحمامات فممكن تستعملي قياس اصغر، ولكن تمام. يكون ضمن الستاندرد. هو مش أكيد على الستاندرد. مشان ما نضطر نحن نفصله تفصيل. هي الفكره، لو بس تمام. فتي على التفصيل صار عندك كلفه اضافيه كبيره. تمام يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. في أسئلة شهد على الشات. أول سؤال عم تسأل إنه بالنسبة لعروض الشوارع، إذا كان الطابق الأرضي فيه حديقة، فهل نحسب 12 متر من واجهة للواجهة ولا من الحديقة للحديقة؟ تمام. هلا هذا هذا الشيء مفصول عن عرض الطرق اللي حاطينه اللي هو 12 متر، ولكن هذا الشيء بتوقع راح يضر بالتصميم تبع مشروع يعني اللي راح يصمم بهالطريقه هي، بسبب انه نحن عن الارض لازم نستغلها باكبر قدر ممكن للشيء السكني. يعني انا ما بتوقع الارض تتحمل ان تعمل حديقه لكل بيت بالطابق الارضي. ممكن توسع الارصفه على حساب انه يكون عندك مثلا هو محلات تجاريه، تمام، هذا شيء خدمي وله فائده يعني. بس انه يكون له حديقه ارضيه مثل مثلا بيوت اسطنبول او تركيا بشكل عام، فبتوقع راح يصير في هدر عندك المساحات، ولكن هذا منفصل تماما عن عرض الطريق اللي احنا اللي هو 12 متر. تمام، يعني هو عرض الطريق 12 متر من دون الحدائق. بس أي ننزل إجابة ثانية حندخل بكونسبت المشروع ونحن ما بدنا نعطي تلميحات عن إيش هذا الشيء بالضبط. فيكم. عرض الطريق فقط بيتضمن الرصيف، اما اي شيء ثاني هذا منفصل. السؤال الثاني عم تسأل بالنسبة لمشاريع المجاورة لأرض المشروع، هل سيتم اعتبارها متصلة بالمشروع أم مشروع حيكون مستقل بذاته؟ هل يمكن إعادة تصميم الشوارع المشتركة بينها أم أنها خارج حدود الملكية؟ تمام. هلا بتوقع انه الملف الاوتوكاد اللي بعثناه، انت لو دقوا شوي فيمين يسار مشروع ما في كان طرق، الا اذا تستحز يعني بدك تصمموا طرق ضمن مشروعكم الخاص. بدكم تفصلوا فهذا الشيء ما تعتمد على الكونسيبت، ما بدكم تفصلوا هذا الشيء براحتكم. الافضل ما ينفصل، لانه هون صار عده مشاريع جنب بعض، فهي صارت شبيهه بقريه او بحي سكني كامل. فنحن ما راح نعمل سور مثل السيتيات هون بتركيا مثلا يفصل كل مشروع عن الثاني، راح يكون متصلين ببعضهم يعني. ضمن الارض شو بتصممي، شو بتعملي شوارع، آه، شو بتحسبي شوارع، فهذا الشيء خاص فيك. بس الشارع الرئيسي اللي هو اللي بيوصل كل المشاريع مع بعض اللي هو من الجهه الجنوبيه، هذا ثابت ما ممكن يتغير ابدا ابدا.
تمام. يعني بشكل عام الشوارع الموجودة بالملف الأوتوكاد هي الشوارع الحالية موجودة. أي شوارع إضافية هي مش شوارع مبنية على كونسبت تبعكم. بالضبط. هل قانون هل هناك قانون محدد للردود أم يمكن البناء حتى خط حدود الأرض؟ ردود الطاقة هي قصدها في الوجيبة. نحن أوريدي هذا حاسبين الشيء محددينه. نحن الأرض أعطيناكم، يعني نحن حاسبين الوجيبة بين المشاريع المحاذية للمشروع. فأنتم بس تصمموا براحتكم على حدود الأرض أو لجوا شوي حسب التصميم طبعا. فالخط الموجود بملف الأوتوكاد هو بتقدروا تبنوا عليه حتى، بس نحن أوريدي حاسبين الموضوع. تمام. بالنسبة لبرنامج التصميم عدد الوحدات السكنية 450، ممكن نعملها 448. آه، ممكن يتغير الرقم، ممكن يزيد أو ينقص شوي. هذا الرينج اللي احنا يعني حسبناه بالنسبة لنا. وهذا الشيء كمان يرجع بيعتمد على الكونسبت الخاص بكل مصمم، حسب عدد الطوابق اللي بناء بيعملها، حسب شكل الأبنية، حسب توزع الشوارع. هذا الشيء ممكن يختلف وما فيه أي مشكلة يعني. مم. هي نحن ذاتا في بعض المتسابقين شايفين 450 رقم كتير كبير، فبعض منهم أنا شاركت معهم إنه 450 نزل من رقم 700. فبالنسبة يعني 450 أكتر رقم ممكن، يعني لازم توسعوا الأراضي، بس مثل ما قال عبد الهادي نحن فيكم تقللوا شوي. لأنه مشروع عزيز، مع انه الكتل الارضيه، يعني الكتل اللي كانت موجوده فيه هي ارضيه وليست طابقيه، فكان سايح حوالي 450 كتله بالاضافه للشوارع. فالمفروض يعني حسب ما درسنا الموضوع انه بيتحمل. بعد ما ضفنا مدرسه ومساحات خدميه درسناهم، فبيتحمل العدد انه يساع في 450، ولكن ممكن يختلف العدد، يزيد او ينقص حسب الكونسيبت التصميمي الخاص بالمصمم. فيما يتعلق بأنواع الوحدات السكنية، نحن كنا حاطين نسبة 30% ثلاث غرف و70% غرفتين. فالسؤال هل يمكن تعديل هذه النسبة إلى 25 و75؟ كمان ما مشكله، في حال 75 هي كانت 70 يعني. أكيد، يعني عدد الغرفتين أكثر من عدد الثلاث غرف. بالضبط. هذا كمان مبني على الاحتياجات والدراسات عملناها بالمخيم. كيف يتم احتساب عدد مواقف السيارات المطلوبة لكل وحدة سكنية في هذا المشروع؟ نحن ما لنا طالبين مواقف سيارات خاصة بالمشروع. بالضبط. هلا اغلب العيال في، ما بقول اغلب، ممكن نقول 50% ما يكون عندهم سيارات. الشعب جوا اغلب يعني اغلبه بيعتمد على الميتورات. فهي ما يعني فينا نقول ما في داعي نحسب حسابها كثير. ولكن الطرقات هي عندنا اياها هي نفسها الباركينج يعني. عرض طريق جاهز انه يتحمل السيارات تصف يمين ويسار، وبنفس الوقت يضل في آه، مساحه داخليه ليمشوا فيها السيارات باتجاهين كمان. مم. في أسئلة كمان إجت على الإيميل، بس أنا قبل ما أقرأهم حابة أسأل إذا في حدا عنده سؤال بالزوم. حتى إذا حدا عنده سؤال عن المشاريع بشكل عام بغض النظر عن المسابقة فكمان ممكن تسأله حاليا. يعطيكم العافية. الله يعافيك. الله يعافيك. هلا بدي أسأل بخصوص إنه المعلومات الإنشائية اللي نحن ندخلها. هلا نحن بجروبنا مثلا في مهندسين إنشائيين، كمية أو حجم المعلومات الإنشائية اللي أنتم بحاجتها يعني يكون محدود على أفكار معينة بسيطة، ولا الموضوع يكون موسع؟ هلا هو بالاساس نحن ما طالبين اي معلومات انشائيه بالاساس، آه. ولكن في بعض الفرق، في بعض المجموعات، في بعض الاشخاص حبوا انه يشاركوا هي المعلومات. هذا ممكن يكون نقطه قوه بالنسبه لهم. هذا الشيء بيوضح لهم اكثر كيف ممكن، يعني الموضوع الانشائي جدا متعلق بالمعمار يعني. م-م. فمساحات الاعمده، شكل الواجهه، هذا الشيء كثير بيأثر. فاللي عنده اشخاص انشائيين ضمن الجروب، فهذا الشيء راح يفيدهم يعني. آه. ولكن غير مطلوب منكم يكون شيء موسع يعني. م-م. تمام، يعطيك العافية. الله يعافيك.
تفضلي روباس. بدي أسأل عن مشاريعكم الإسكانية بشكل عام. هل بتواجهوا مشكلة مخالفات؟ يعني مثلا المشاريع اللي صار لها سنتين وثلاثة ويمكن أكثر من هيك، هل واجهتوا مشكلة مثلا ممكن ناس تعمر غرفة على السطوح، أو ممكن ناس تسكر برندة أو هيك؟ هل في هالنوع هو أكيد في هذا النوع من المشاكل، بس يعني شو أكثر شيء كان بارز من بيناتهم بحسب خبرتك؟ هدول مشاكل طلعوا معنا بأول مشروعين تقريبا. هذا الشيء خلانا نضطر نعمل مثل نظام السترات التركية، اللي هو في نظام بقيد فيه الساكنين من حيث التعديلات المعمارية أو التعديلات الإنشائية ضمن المجمع. في إذن معين، في دراسات معينة. مثلا مو أي حدا بيحسن يبني غرفة فوق يعني على السطح، يمكن ما يتحمل المبنى يعني. هذا الشيء حديناه نحن بعد ثاني مشروع. أكثر شيء اللي صار بالنسبة لي كمعماري هو شوي خربت بعض واجهات الأبنية، اللي هي عبارة عن في ناس سكروا البرندات مثلا. في ناس طبعا سكروها مثلا بدون ما يدهنوها بنفس لون البناء. في ناس مثلا رفعوا سور البرندات. في ناس ركبوا مثلا حديد فينا نقول أو شبك للشبابيك شوي غير متناسق. هي أمور جانبية يعني تفاصيل جانبية. ولكن بعد ثاني مشروع نحن حطينا نظام معين لكل مشروع بيوقع عليه كل مستفيد، اللي هو ما بيمنعه، ولكن في اي تعديل بيجي لعنا بيقول لنا بدي اعدل هذا التعديل، فرح ندرس له اياه هندسيا ونعطيه انه مسموح او لا. تمام، شكرا كثير لك. يا اهلا وسهلا. مساء الخير. يا هلا. كنت عايز أسأل بس سؤال، إن بالنسبة لتصميم الوحدات السكنية أو المباني الخدمية في المشروع ككل يعني، هل ممكن إن أنا أصمم على الطراز اللي هو الطراز المباني القديم بتاع سوريا قديما، يعني زي الأفنية الداخلية والأقواس في الفتحات وعنصر الخشب كمادة أساسية معايا في المبنى، ولا أصمم تصميم حديث اللي هو يواكب العصر الحالي؟ عشان يعني ده اللي ملاحظه في معظم المشاريع، إن تقريبا اللي هو مباني سوريا قديما ما ظهرتش في المشاريع اللي انت لسه عارضها يعني. فبس كنت عايز اسال عن النقطه دي تحديدا. صح. هلا هذا الشيء بيلعب فيه موضوع التكلفه. اذا انت قصدك على المباني الخدميه، فممكن تعمل هذا الشيء، ممكن تدمج كونسيبت مباني سوريا القديمه فيه. ولكن الابنيه السكنيه غير قابله لانه ينضاف هيك شيء عليها، لانه هي اصلا طابقيه، يعني غير قابله ان ينضاف عليها بهو. واذا انضاف عليها بهو فهو راح يكون ضياع مساحه. اذا بدنا نجي على موضوع التصميم الخارجي المتعلق بمباني سوريا القديمه، فالموضوع سببه انه هو مكلف. يعني مو سببه انه نحن بعدنا، سببه انه مكلف. الحجر، السي الحجر، تصميم البروزات الحجريه، هذا الشيء مكلف جدا. فنحن ممكن نعتمده بمباني مميزه، ممكن مدرسه او مسجد. ولكن بالمباني السكنيه فنحن معتمدين الادهانات والنظام الحديث يعني. تمام، اشكرك جدا. يا أهلا وسهلا. تمام، في سؤالين اجوا على الإيميل. السؤال الأول، شو مصدر دخل السكان الموجودين بمشاريع ملهم؟ والسؤال الثاني، شو مصدر دخل النساء بشكل خاص؟ طيب، ما في بالمشاريع ما في مصدر دخل معين للناس. في ناس بيشتغلوا بالمحلات التجارية اللي افتتحها بالمشاريع تبعنا. في ناس عندهم شغل خارجي آه، بالمدينة أو بأي مكان ثاني. وفي ناس مثلا هدول حالات إنسانية، بيكون مثلا مصابين حرب أو أيتام مثلا، فهذول لهم كفالات مكفولين يعني من قبل المتبرعين بيعيشوا عن طريقها. نحن المرحلة الجاية أو الشيء عم نخطط له مستقبلا هو نفتح مشاريع استثمارية لهي الناس. هلا أول مشروع لنا بقرية منهم عم ننفذه حاليا. قرية منهم هي قرية خاصة بالأيتام. تقريبا أغلب عوائلها هي أيتام. فأول مشروع كان لقرية ملهم هو عبارة مثل مشروع بيت مونة، اللي هو راح نفتح مثل متجر مواد غذائية تموينية بمدينة عزاز. قرية ملهم هي
على حدود مدينة عزاز، فراح نفتح محل ضمن المدينة ضمن السوق التجاري للمدينة، نخلي النساء ساكنين بقرية ملهم يعملوا هن المونة، يجهزوها ونحن نبيعها، وأرباح هذا المشروع بتعود لكفالات هي العائلات. فبشكل عام ما في مصدر أساسي، ولكن عم نسعى إنه يصير في مشاريع استثمارية. تمام. السؤال الثاني، في نوع مثلا من أنواع الصناعات النسائية أو الصناعات التراثية منتشرة بعزاز أو بمكان مشاريع بإدلب؟ هن حابين يعرفوا إذا النساء عندهم نوع من المشاريع الصغيرة اللي من خلالها بجيبوا مصادر دخل. ما في شيء بيميز مدينة عزاز صناعيا، هي أكثر هي مشهورة بالتجارة. فصناعيا يمكن من بعد الثورة صار في شوية مصانع، بسبب إنه صار في حشد كبير للناس في منطقة معينة، كل واحد صار يفتح شغله، ولكن هي ما عندها شيء مشهورة فيه بالضبط. كمان الزراعة هو قسم كبير بالوظائف ضمن عزاز. مثل العادة يعني أكثر الشغل ممكن يشتغلون النساء ضمن هي المدينة فهو الخياطة، أغلبيتهم بيشتغلوا فيها، أو بالمواد الغذائية اللي هي المونة مثل ما بنقول بسوريا، زيتون أو مكدوس أو هالأمور يعني. السؤال كمان إنه إذا شو نوع السيارات المستخدمة، مثل ما قلت بإجابة خلال الندوة إنه هن بيعتمدوا على الموتورات أكتر، ما؟ بالضبط، بسبب رخص تكلفة الميتون يعني. ولكن في ناس عندهم سيارات. سيارات، أنت قصدك هون شو نوع المركبة ولا شو بالضبط؟ لا مو نوع المركبة بحد ذاتها، بشكل عام إنه شو وسائل النقل موجودة بالمكان. الأكثر هو الميتورات، ولكن في نسبة معينة عندها سيارات يعني. مم. وبنفس الوقت هو الموضوع هو المستقبل، إنه هدول الناس ممكن بعدين يشتغلوا، يكبر شغلهم، يصير عندهم سيارات، فنحن لازم من هلا نخطط إنه نكون عندهم أماكن يصفوا فيها السيارات. طيب، في سؤال بالشات عم تسأل إيه شو هو مستوى التفصيل المطلوب في المباني الخدمية؟ هل مطلوب مسقط أفقي بتوزيع الحيزات الداخلية للمدرسة، ولا بس بنحدد موقع بأرض المشروع والطابع المعماري الخاص فيها؟ هلا هو الشيء الأساسي المطلوب، بس صراحة نحن حابين يكون في بلانات خاصة بالمباني الخدمية. هذا الشيء حابين نشوف أفكار الناس كيف ممكن تصمم. أصلا ممكن مثلا مشروع مثلا يكون في مثلا تصميم مدرسة ناجح، ممكن ناخذ هذا التصميم وننفذه بمشروع ثاني. مثلا مشروع تصميم مسجد فيه ناجح، فناخذه ونحطه بمشروع ثاني. فكل ما فصلته أكثر كل ما كان أحسن، يعني يفضل إنه يتفصل أكثر. وطبعا إذا صار هيك شيء بعد التواصل مع فريق التصميم بيكون هالشيء. طبعا. جهاد، عندك سؤال؟ يس، عندي سؤال. بأن حكيتوا إن معظم الناس بعد النزوح من الحرب وكده في مصابين، فأنا لما لاحظت إنه في بلانات فمفيش توفير أسانسير، فهل في المستقبل يعني لا، موضوع الأسانسير هو موضوع مكلف، فنحن معتمدين إنه تسكين الأشخاص اللي عندهم إعاقات أو إصابات حربية طبعا بالطابق الأرضية. مم. في بعضهم بيحبوا يسكنوا بالطابق الأول فني، اللي هو الطابق الأول يعني بنسكنهم فيه، ولكن يعني توزيع الشقق على المستفيدين بيكون حسب حالتهم الخاصة. أوكي تمام، شكرا. حدا عنده سؤال؟ في آه، سؤال. عم يحكي إنه بالنسبة لوظيفة معاصر الزيتون، هل موجود حاليا المعاصر اليدوية مثل قديما ولا معاصر ميكانيكية؟ اللي بعرفه إنه الاثنين موجودات حاليا، يعني في معاصر طورت من حالها وصار عندها شيء ممكن، وفي معاصر لساتها على القديم. ما كثير عندي خلفية عن الموضوع، بس اللي بعرفه إنه الاثنين شغال. يا أهلا وسهلا. تصميم عندي المصنع. سؤال بسيط.
عودة لموضوع مواد البناء، الأرميد الأحمر متوفر؟ الأرميد الأحمر اللي هو بديل البلوك قصدك فيه، ولا مهم. اللي هو اللي بيكون بالضبط، اللي هو الطين المشوي يعني. هو غير متوفر وغير مستخدم الصراحة بسوريا. يعني الناس ما بيفضلوه أبدا، يعني ما شفت لهلا ولا بناء كل سوريا مستخدم فيه. يعني هو ما يكلف إنه حتى ما فيني إنه بعض الأماكن استعمله. ممكن يعني إذا في له سبب معين ممكن يستخدم، ممكن مم. نعمل له استيراد من تركيا، ما ولكن ليكون يعني في هدف او في سبب معين مقنع يخلينا ندفع فرق سعره عن البلوك بهالاماكن. بالضبط. نفس الشيء بالنسبة شفت بواحدة من الصور إنكم عاملين الساحة مبلطة، هدول البلاطات الصغار تبع انترلوك. مو مكلف كتير هذا، يعني ممكن إننا نفترضه ببعض الأماكن للمنشآت. نحن بشكل اساسي بكل مشاريعنا في انترلوك. هلا في بعض الصور ما وضح عليكم لانه هدول من شوي قديمه، ولكن هلا اغلب مشاريعنا عم نعملها انترلوك. ولكن الموضوع عندنا بيصير على مراحل. يعني اول شيء نحن بننفذ البناء، الصرف الصحي، الكهرباء، التمديدات الاساسيه حتى يعيش الشخص جوا البيت. المراحل اللي بعدها بصير بقى موضوع الانترلوك، الرصف والشوارع. يعني احنا الرصيف والشارع هو اثنيناتهم انترلوك، ما بنزفت، يعني ما بنستعمل الزفت. بعدين نتجه لموضوع الحدائق. سؤال تاني. ما في ولا بناء له أقبية، يعني مثلا أنتم ما عم تستعملوا أبدا أقبية صح؟ هذا الشيء استعملناه مره واحده بس في مشروع هلال ملهم. هذا الشيء نتج عن موضوع اختلاف الميول بالارض. ميول الأرض. بالضبط. اما بالارض الطبيعيه مثل ارض مشروع المسابقه فما بنحتاج، لا، لانه موضوع مكلف، بيصير حفر زياده، والافضل ما يعيشوا الناس تحت الارض. لا ما أوكي تمام، ما كان قصدي للسكن. ماشي، يسلم إيديك. تسجيل المحاضرة حينزل فورا، بس نترجم المحاضرة الإنجليزي حتى باقي المشتركين يقدروا يصلوا لها كمان. في سؤال أخير أو مو أخير طبعا، سؤال تاني: شو هي الفعاليات والوظائف بالضبط اللي رح تكون موجودة ضمن المركز الشبابي؟ هذا الشيء ما بس نحدده أنا، يعني هذا المفروض اعتبروه مثل بروجكت في الجامعة. فأنت لازم تضطر تبحث عن المشاريع، نفس الوقت تقارن بالبلد هي شو الشباب بيحبوا. بسوريا مثلا كثير منتشر عندنا، كثير بيحبوا الرياضة، فممكن تدمج هالشيء بالمركز الشبابي. فأنا غير قادر يعني أحدد لك الوظائف. هذا الشيء بخص الكونسبت راح تصممه، لأنه أنا أتوقع أنه كل مشروع راح يكون كونسبت مركز شبابي مختلف عن الثاني. تعقيبا على هذا الكلام، مثلا لو حطينا للناس فرش معماري خارجي كطبيعة مجتمع، مثلا لو نقول أنه في مقاعد أو ألعاب مثلا للكبار برا، مجتمع محافظ ما حيستعملها، أو حتحول بس للشباب، مثلا البنات ما حيستعملوهم، أو يعني ما إذا بعرف بتحكي كنت عم فكر إنه لازم أتجنب الفرش المعماري أو عادي إني استعمله أنت قصدك كطبيعة على مجتمع. أنت قصدك على الفئة العمرية الخاصة بالشباب؟ لا مثلا أحيانا بالنسبة مثلا بأوروبا بيكون في الجيم بالهواء الطلق، أجهزة الرياضة مثلا بالهواء الطلق. لو افترضت أنه في فرش معماري بالهواء الطلق، الناس ما حتستعمله صح؟ الناس هي ممكن عم يستعملوه. ما خلينا نكون السؤال إنه كيف ثقافة المجتمع اللي هنيك، تمام. لأني المجتمع إذا هونيك بس إيه أو لا حندخل موضوع الكونسبت مرة تانية. تمام، المجتمع هونيك بشكل عام محافظ، بس بدي أوضح شغلة، إنه أنتم أصلا هي الفرش المعماري أو هي الآلات هي تكون ضمن الحدائق غالبا، مثل النظام التركي بيكون في حديقة، وقسم من الحديقة بيكون فيه ألعاب وهيك. هذا الشيء أنتم عندكم بالتصميم الخاص فيكم بالحديقة تتركوا مكان. الأفضل إنه تصمموا بس للأطفال.
بعدين مستقبلا بحسن الواحد بعد 10 سنين ممكن تتغير الثقافة، ممكن ما تتغير، ما حد بيعرف يعني. بينعاد تصميم الحديقة هيك. بس بشكل عام مجتمع محافظ يعني. تمام. سؤال أخير، شو خطأ ممكن إنه يستبعد الشخص من المسابقة نهائيا؟ يعني مثلا شو في أشياء ممكن إذا الواحد حاطة تخليه يخرج برا الموضوع؟ إذا ما اتبع الأشياء الموجودة بالبريف. مم. يعني الستاندرات هي أهم شيء عندنا. يعني أنا ما بدي مثلا بناية تكون بينه وبين بناية ثانية متر مثلا. ما بدي مثلا، مو ما بدي، هذا الشيء طبيعي انه ما طبعا. يعني عم بصير ضياع مساحه على شيء ما له معنى، عم بصير كشف عن الناس من بعضها. ما في شيء محدد يعني. الموضوع مبني على الستاندرات اللي حطيناهم ضمن البريف اللي حكيت عليه زينا. ماشي، سلام إيديكم. بس بنشوف من تعاملنا مع فريق ملهم أهم شيء إنكم الميزانية، وتكون المشاريع واقعية، ما تكون مشاريع خيالية، بس صح. بنفس الوقت تكون شيء جديد عن الشيء اللي فرجاكم يا عبد الهادي من بداية المشروع لليوم، من بداية المحاضرة لليوم. هنا صراحه حابين نعرف اذا نحن كقسم هندسي بالفريق ملهم نحن ضمن الصندوق او برا. يعني هذا الشيء ما يبين معنا لحتى نشوف الناس عم تاخذ ارض النا وتصممها بشكل فعلي. فهيك نحن هذا الشيء مفيد لنا كقسم هندسي، وبنفس الوقت مفيد اي حدا حابب يساعد الناس جوا. بنفس الوقت مفيد لاي طالب حابب يشوف مشروع بيتنفذ لاول مره على ارض الواقع. ففي عده جهات يعني ممكن يستفيد من الواحد. فأنا ما بدي أحملكم مسؤولية، بس تخيلوا إنه المشروع اللي عم تصمموه حرفيا ممكن يغير الشكل اللي حتتكمل فيه هي النوع من المشاريع، سواء من فريق ملهم أو من بقية الشركات اللي بتشتغل هيك شغل. بالضبط. اي شيء جديد على المجتمع هنيك كبدايه بيعمل هيك مثل صدمه للمجتمع. شوي ما بيتقبله، بس شوي شوي بياخذ المجتمع وبيتقبله، وحتى بصير ينفذ مثله يعني، مو انه بس بيتقبله. بس هذا الشيء بيكون مدروس طبعا. يعني ما ممكن تصدم المجتمع صدمه انه ما ممكن يطلع منها، لا. شوي شوي يعني انت كل مشروع بتدخل شغله جديده، هيك بتوصل للشيء الجديد اللي توصله للمجتمع. هلا الطقس بأعزاز حلو، يعني إنه الناس تستعمل الأماكن المفتوحة أغلب السنة. طقس بعزاز مثل ما بعرف اذا حدا بيعرف غازي عنتاب، اللي هو يعني عزاز صيف صيف وشتاء وشتاء شتاء. يعني بالصيف شو وبالشتاء برد. صيف ناشف وبرد ناشف. يعني مثلا الساحة اللي أنتوا طالبينها الناس حتستعملها مثلا 9 شهور بالسنة، تقدر أو ممكن بالليل. هلا اغلب مثل النظام التركي مثلا الميادين اغلبيتها بتستخدم بالليل من الناس، وقت بينزلوا بيقعدوا يشربوا شيء. الصبح صعب الموضوع يعني بالشمس، ممكن يتصمم لها شمسيات ولكن ايه مستخدمه يعني بتوقع طول السنه لازم تكون. تمام. يعني جوها طبيعي، ما انه في عواصف وكوارث او شيء. طبعا عبد الهادي جاي من سوريا جديد جدا، فإذا أي حدا عنده سؤال عن طبيعة السكان هنيك، حابين تعرفوا أشياء ما كنتوا قادرين توصلوا لها عن طريق البحث على النت، فهي فرصتكم. حتى في شغله بدي اضيفها نحن ما حكينا عليها ابدا بالبريف. اضافه القسم الهندسي جديد عنا، اللي هي انه حتى تصميم الارصفه نصممها يعني. آه، نحن نستخدم انترلوك بالرصف. فالانترلوك بيجي منه كذا لون، في اسود وفضي فاتح واصفر واحمر. هذول الاربع الوان متوفره بسوريا. آه، تحسنوا تعملوا التشكيل الخاص فيكم للأرصفة. يعني ما ضروري يكون الرصيف كله فضي مثلا، أو كله أسود أو كله أصفر. بس تعملوا النقشة الخاصة فيكم، في حال يمكن هيك بدها تكملوا جمالية المشروع يعني. هذا الشيء متروك لكم ولكن ليس أساسي يعني. في سؤال بالشات، خليني أسأله أول، بس بعدين تفضلي طبعا. أما بالنسبة لتصميم مبنى، هل يسمح لنا ربط عدة كتل معا بدل من فصلها كما هو الحال في المشاريع الحالية؟ أكيد مع مراعاة مقاومة الزلزال وعدد السكان. تمام. هلا في سببين خلونا ما نعمل هذا الشيء. هلا أنا كمعماري أنا أحب على قلبي أعمل هذا الشيء، لأنه هذا الشيء بيعمل لي واجهة أحلى بكثير.
ولكن عمليا أول شغلة مقاومة الزلازل بتصير أصعب في هذا النوع من الأبنية حسب دراسات إنشائية اللي عملناها. هو ما أنا مستحيل ولكن راح يكلفنا أكثر. ثاني شغلة بنرجع على شغلة حكيتها أول الندوة اللي هي موضوع البيئة السورية، اللي هي إنه هي بتحب يكون بيت على جهتين. فنحن أصلا عملنا بناء فيه 6 شقق، يعني صار في شقتين بالنص جهة واحدة. فالناس كثير قالوا إنه يا ريت لو كان على جهتين، فكل ما شرينا ما بعدها صار على جهتين. هو مشان الاحتياج الخاص بهذا النوع من الناس. في نفس الوقت موضوع التكلفة بمقاومة الزلازل، يعني إنه لا. هي فكرة إنه الثقافة السورية بتعتمد كتير على واجهتين. هي موجودة دائما، حتى لما بيحكوا على بيوت بيقولوا لهم مثلا بيتي شمالي شرقي أو بيتي جنوبي غربي. يعني هذا الشيء بالضبط. كتير منتشر بالثقافة هناك. في حدا كان عنده سؤال؟ يس، كان عندي سؤال أسأل على يعني الناس هناك معظمهم كبار في السن ولا الأعمار إيه؟ عائلات يعني فيها كل الأعمار. في العائلات اللي فيها أولاد صغار وفي حديث يعني مولود حديث، في عائلات فيها شباب. مختلف الأعمار، يعني ما في فئة معينة. طب العائلات يعني عائلات كبيرة ولا؟ نرجع هون نحكي عن موضوع انه في عندنا شقه 3 غرف وشقه غرفتين. هذا الشيء بيتوزع حسب عدد العائلات. في عائلات تعداد 10 اشخاص، في عائلات لا 4 اشخاص او 5 اشخاص. ففي تنوع كبير، يعني انه انت عندك كان يعني ناس جايين من كل المدن السوريه اجتمعوا بمنطقه جغرافيه صغيره، فصار لك يعني تنوع ضخم. تمام، شكرا. يوسف عندك سؤال؟ لو سمحت، وانا كان عندي سؤالين. اول سؤال، هل في ممكن مواد معينة بنستخدمها لللاندسكيب او ال- الارصفة، الشوارع كده، ولا؟ تمام. نحن نستخدم بشكل اساسي انترلوك، مادة هي بلاط خارجي. آه، بسبب سهولة تنفيذه، رخص سعره، وبنفس الوقت فعاليته. فنحن الأرصفة عندنا إياها انترلوك، وبنفس الوقت الشوارع انترلوك. تمام. طب معلش، تاني سؤال، هل في يعني في العادات والتقاليد بتاعت السوريين، في فراغات معينة مثلا، أو ساحات معينة، أو أنشطة معينة هم بيعملوها، فاحنا نراعيها في التصميم واحنا بنشتغل، أو ممكن مثلا تفيدنا في الكونسبت؟ آه، هذيك السوريين بيحبوا شغلتين حسب كل واحد شو. يعني ابن المدينة بيحب البرندة دائما، البلكون بيحبها كثير كثير. ابن الريف بيحب الأرض والديار. كون نحن هلا عم نحكي على أبنية طابقية في البرندة، أنت ما بتحسن توسعها كثير، بنفس الوقت يفضل ما تصغرها. يعني ما نعمل مثلا برندات فرنسيه اللي هي بتجي 60 او 60 سم او 80 سم. فهذا الشيء محبوب له. نفس الوقت مساحات خضراء، الحدائق يعني جدا مستعمله من قبل السوريين. طب معلش، هل هم مثلا بيستخدموا حرفة زي الزراعة في سوريا، ولا؟ طبعا اغلب المناطق اللي موجودين فيها نحن بسوريا، فينا نقول المناطق المحرره، يعني هي مناطق زراعيه. في مدن، بس مدن قليله، بس اغلبيتها مناطق زراعيه كونها هي بالريف. فحتى اذا بتلاحظ حوالين ارض المشروع كمان في كثير اراضي زراعيه هون. يعني في ناس بيشتغلوا اجور يوميه او شهريه بالحصاد او بالمواسم ضمن هي المزارع. هلا بنرجع لموضوع انه هن مجتمع زراعي، لكن دائما في المشكلة تبع انه اذا انا قلت له الزراعة بالوجيبة ما في عدل، لانه اذا اللي ساكن بالطابق الارضي هو الوحيد اللي قدران يزرع، الطوابق الباقية الوجيبه غير قابله يعني هي قابله للزراعه بس منطقتها جدا صغيره. يعني انت عندك نحن عندنا انشائيا بنبعد عن كل يعني بناء متر او بيعمل متر شوية ونص. بندورة وشوية نعناع. مستحيل يعمل لانه هي منطقه مكشوفه، فالاولاد راح يعني ما راح يستفيد. نحن تمام. احب عائلتنا اصلا يجي يزرعوا هون. الموضوع مكلف يعني.
الناس اللي زرعوا أريح لنا، بس عمليا ما له فائدة مكلف للناس. مكلف من أي ناحية؟ إنه أنتوا تحطوا فيها تربة زراعية المقصود لا، ولا؟ التشجير والاهتمام بالمساحات الخضراء مثل إذا بتشوفوا يعني النظام. هي آخرتها إنك تعطيهم ظرف البذور، يعني هن لا، ما قصدي هن إيدهم خضراء أساسا يعني. ما قصدي إنه هن يزرعوا، قصدي إذا نحن نهتم بهذا الشيء بشكل مستمر فهو مكلف، بسبب إنه يعني الأولاد، طبيعة الطفل ما بينتبه على العشب ولا بينتبه على الشجر، شيء معروف. ف بتضل صيانة. حتى إذا بتشوفوا هون بنظام الستيات في تركيا، في عندكم شيء اسمه العائدات. 3/4 العائدات بتروح على الاهتمام بالطبيعة الخاصة بالستات. وفعليا نحن عن جد الموضوع مكلف، يعني على ضخامة المشروع مكلف. يعني نحن ما عم نحكي على وجيبة ووجيبتين، في مشروع ضخم فيه مساحات خضراء بالشوارع بالوجائد، في حدائق. هذا الشيء كمان مكلف نوعاً ما. ولكن هذا ضروري، يعني للمستقبل ضروري. حدا عنده سؤال تاني؟ سؤال اجتماعي يعني. هو هلا المشاريع اللي افتتحتوهم ما عم تعانوا مثلا من متشردين عم يجوا كونها صارت منطقة مرتبة أكثر من اللي حواليها، من المتشردين اللي عم يناموا على الأرصفة، أو في كتير هيك ناس؟ ما لاحظت انه في مشردين كثير للصراحه. يعني المشردين ما بيجوا على الريف او على مناطق زراعيه لحتى يناموا. اغلب المشردين بيكونوا ضمن المدن. فما واجهنا هيك مشكله. ولكن احنا اصلا كل مجمع عندنا بنحط له شيء بتركيا اسمه جوفن ليك او سكيورتي، يعني امن المجمع. يعني يكون عباره عن شخص او تمام. شخصين، في كاميرات مراقبه، في كل شيء يعني بخص الموضوع هذا. هلا شفت انكم مستعملين مثلا الاسطوح عودة لموضوع الامان، خزانات، وشفت كمان في مداخن العالم تتدفع على الصوبيات، ولا في تدفئة بالضبط. مركزية للمجمع؟ التدفئه هونيك ما تنزل على الصوبيات، بالتالي في مداخن. بنفس الوقت يستخدم لخزانات المي الخاصة بكل منزل. بنفس الوقت الناس بيستخدموه للطاقة الشمسية. المي يعني بتنقطع هنيك يعني مثلا كونه في خضار عام او نحن عندنا ساحة، كل مشروع المي عندنا متوفرة؟ نحن كل مشروع عندنا بير. يعني كل مشروع بنعمل له بير. بالأرض المشروع تبعكم في بير، وفي بيرين حتى كمان، بيرين مي. قريب وفي من المكان خزان اللي فيه خزان المي؟ جنبه، يمكن تحته مم. بالضبط. تمام. بيطلع على الخزان والخزان بيوزع على البيوت. مرحبا، عندي سؤال. تفضلي. بس ألو. ايه، سمعت. تفضلي. أيوة. بدي أعرف شو المشاكل اللي واجهتكم بكل المشاريع اللي أنتم صممتوها اللي ما قدرت تصمموها ككونسبت بسبب البيئة أو بسبب، يعني حابة أعرف هالمعلومة. يعني هل في مشاكل واجهتوها ما قدرتوا تصمموها وكانت موجودة بالكونسبت؟ أه... شو ممكن احكي؟ في شغلات احيانا بنصممها بنعدلها بعدين بسبب انه آه كيف ممكن نحكيها؟ يعني احيانا بصير في عندنا استخدام مواد غير مدروس. ممكن نستخدم مثلا مساحه معينه، مثلا بالمدرسه اذا استخدمتي فيها مساحه معينه بلور. هذا البلور لازم تدرسي انه هذا انت لازم تستخدميه كبلور عادي ولا بلور نحن بنقول له مقصر، او البلور اللي بيجي دبل بحيث ما يأذي الطلاب. يعني اذا انكسر، انت تفترضي انه هذا البلور انكسر، المكان الموجود فيه هذا البلور هل راح يأذي الطلاب او لا؟ هذا الشيء بيوديك لخيارين: يا اما تستخدمي بلون دبل اللي هو وقت بينكسر بفوت مثل الرمل بالتالي ما بيأذي، يا اما تستخدمي بلور عادي. طبعا فرق السعر بين الاثنين يمكن شي 10 اضعاف. ففي مشاكل نواجهها على الواقع كثير. والسبب انه مو بس بتخص الكونسيبت، بتخص انه نحن مشاريعنا دائما سريعه. يعني هي استجابه، يعني قد ما كنا نحن لمرحله استقرار، بس نحن مضطرين باسرع وقت ممكن نضل عم نبني، بحيث ناخذ الناس من الخيام لبيوتهم. هو اذا جاوبتك على الشيء اللي بدك اياه.
أيوة تمام، يعطيك العافية. ما يعرف فيها. هلا ما بعرف إذا كنتوا ذاكرينه بمكان، لكن القياس تبع الشبابيك الستاندرد أنتوا ذاكرينه بشي مكان المفضل عندكم؟ بتذكر في ملف موجود بالبريف. في في ملف اسمه ال construction constraint، فيه كل التحديدات بتذكر. الإنشائية. حدا بيعرف يقول لي الرقم هيك على السريع؟ أو لازم أرجع أشوفه. العرض 100، الطول 120. بالضبط مثل متوشع. أوكي طبعا ماشي. استخدام هذا الشباك مثلا، إذا نرجع على البيئة، استخدام هذا الشباك لسببين: منه تكلفة ومنه بيئة مجتمع. كتكلفة هذا قياس الستاندرد، فنحن نحسن ناخذ منه كميات بحيث ما نفصل ندفع زيادة على التفصيل، لأنه أي سنتي بيفرق معك بالسعر. طب الشيء حسيته صغير. ما مية بتوقع يكون وعشرين كافي شباك واحد لغرفة من هذا، أو لازم أحط 2؟ في غرف ممكن نحط فيها اثنين حسب موقع الغرفة، يعني حسب تصميم البناء، ما بنحسن نحدد. ولكن ممكن تحط اثنين إذا تحسبي حساب مثلا الفرش فرضا لو الغرفة الداخلي. 3 ب3 أو 3.5 مثلا. ايه بدك تحسبي حساب الفرش الداخلي ما يأثر عليه. موضوع شوي لسه في تفاصيل كثير يعني. وله علاقة بالكونسبت كمان. طبعا بالكونسيبت له عم علاقة شوف انتوا بالتكلفة. شو بتفضلوا. ايه بس الفكرة وين؟ انه حتى المجتمع مثلا، انا كثير حبيت مثلا اعمل تصميم مثل النظام التركي اللي هو الشبابيك الطولية. حسيته جمالي اكثر، ولكن اذا تروحي على المجتمع فما بيتقبله، انه فيه نسبة كشف يعني، تمام. فبيرجعك للستاندرد. وما في ميزانية نقول والله حطوا عاكس، بلور تمام عاكس. تمام بالضبط. هنا اللي بيحب بيلزق على البلور. بالضبط. نحن مو هيك الفكرة، مو اللي بحب. هلا انا متأكد ما حد بيريد هذا الشباك، يعني حسب خبرتنا الداخلية ما حد بده شباك تمام. طولي. ولكن الناس حرة، يعني هي أخذت هذا البيت. ممكن تعدل بعدين اللي بدها إياه، طبعا ضمن شروط المعمارية حاطين نحن بالعقد بيننا وبينهم. حدا عنده سؤال تاني؟ سؤال على موضوع الواجهات. انتوا قلتوا الواجهات معتمدة على الدهانات حصرا، إذا لقينا بديل متواجد محليا وكلفته مناسبة، هل ممكن استعماله ولا لازم نلتزم بالدهانات؟ إذا كلفته مناسبة مقارنة بالدهانات فإيه أكيد. نحن الشيء الوحيد اللي رابطنا بالدهانات إنه هي كلفتها صغيرة وبنفس الوقت عملية يعني. فهذا رابطنا فيه، ولكن إذا لقيت شيء مناسب ككلفة فأكيد ما في مشكلة. حلو. تمام. السؤال الثاني، أنا عم أقرأ الأسئلة لأني وقت الترجمة ما بكونوا ظاهرين. فالسؤال الثاني، أنا عندي سؤال بخصوص إجراءات الحريق. هل لازم نترك قدام البناية أو كل جهة مثل أوروبا مثلا مكان لسيارة الحريق، أو مثلا مكان للسيبة مشان النجاة من الطوابق العالية؟ السيبة قصدك فيها سلم الحريق؟ بغض النظر، أو السبة تبع سيارات الإطفاء. أوكي. هي المفروض يعني تكون موجودة في حال، يعني في حال أنتم مصممين مشروع يكون في طرق داخلية بتودي لأبواب المشروع، أو في حال أنتم ما مصممين هيك، مصممين على نظام الستة اللي هو أنت بتصف تقرب وتفوت لجوا. بالنظامين هدول أنت واجب عليك كمعماري يكون في عندك مسار معين حاسب حسابه إنه ممكن يصير حريق، ممكن يصير إسعاف، شو ما كان يكون في مسار بيناسب سيارة الإسعاف إنها تفوت وما يصير عندها أي عوائق وتوصل لباب أي بناية بالمشروع. هذا الشيء لازم يندرس من قبل المعماري المصمم يعني. هلا شو في مشاكل واجهتوها بالمشاريع سألت سؤال هي الصبية قبل شوي، وحابين انه نحن نتلافاها. ممكن نقلب على كل مشروع عبد الهادي مشان تتذكر. مثلا انا شفت هذا المشروع اللي هلا مرقت على اللي بالاصفر. مثلا شفت انكم للتو يعني افتتحتوا والمباني مقشرة من رطوبة مثلا. قرية في شغله انه احنا كل مشروع بيصير على عده مراحل. يعني قريه ملهم اول مرحله منها كانت بنايتين،
ثاني مرحلة كان شي 3 بنايات. ثالث مرحلة بعد آخر خيمة عملنا يمكن شي 16 أو 14 بناية. المشروع بيصير تمام. على مراحل. في بنايات مبين عليهم قدم بسبب انه هن عن جد مراحل قديمه تنفذوا. تمام. في بنايات مبين عليهم قدم ولو افتتحنا حديثا. هذا الشيء بسبب آه، مشكله بنواجهها احيانا اللي هي بالتنفيذ، اللي هي وقت انت عندك مشروع خلص انشائيا، ضل عليك بس الدهانات الخارجيه ولازم تسكن الناس. بس الفصل اللي احنا فيه هو الشتاء، الشتاء غير مناسب للدهان. فبنضل نستنى اليوم اللي بوقف فيه المطر، بنعمل مثلا اول شيء الزريقه او الصبا او بلاستر يمكن اسمه بالانجليزي. بعدين بنستنى حتى تروح الشتاء، بعدين نرجع نكمل كذا، بعدين بترجع الشتاء، بعدين نرجع ندهن بنكمل. فاحيانا يعني بننحد بسبب الفصل اللي احنا فيه او البيئه يعني. وهذا الشيء له نتائج. انت وقت تدهني على رطوبه او وقت تدهني بالشتويه، نتيجته ما راح تطلع ابدا مثل نتيجه وقت تدهني بالصيف. كثير بتفرق الموضوع. تمام. وهذا الشيء غير متحكم من قبلنا، لانه يعني ما معقول نضطر الناس لحتى تيجي الصيف لحتى نسكن او شيء. مشاكل تانية واجهتكم بشكل مثلا إنه الناس ما ارتاحت بالشقة لسبب معين، أو مثلا أنا واحدة من الأسئلة اللي جاوبتوني عليها على الإيميل أنه أنا سألت أنه الصالون والمطبخ ممكن يكونوا مفتوحين على بعض مثل المثال اللي أنتوا حاطينه بالملف، وجاوبتوني أنه لا، جربناه وما بيناسب المجتمع. في أشياء تانية ما ناسبت المجتمع على التجربة يعني. انت قصدك الصالون والمطبخ انه ينفتحوا على بعض، هذا الشيء غير مناسب لانه اه العائله السوريه لأن بالملف تبع المسابقة اللي أنتوا حاطينه الصالون والمطبخ مفتوحين على بعض. ايه لانه لا غير مفتوحين، كل واحد منفصل عن الثاني. في أحد في أحد الأمثلة اللي مفروشة. أوكي. تمام، ممكن يكون هذا نموذج قديم. مهم. ولكن بشكل عام طبيعه العائله السوريه انه هي في مشاكل تانية من هذا النوع مرقت معكم؟ مشاكل ثانيه انه انت لا تعتبري اصلا انه في صالون، لانه احيانا في ناس كيف بدي اقول لك، مثلا ممكن عائله تزوج ابنها مثلا، فبصير عندهم 3 غرف، هي 3 غرف نوم مثلا. مم. فشوي ما نربط الموضوع، ولكن كعائله سوريه، كطبيعه العائله السوريه، فهي بتحب يكون مطبخها منفصل. حتى هذا الشيء مو بتشوفيه بسوريا، هذا الشيء بتشوفيه هون بتركيا. وقت السوريين اجوا لهون في كثير منهم سكنوا بالبيوت استوديو او أكيد. مطبخهم صغير. فهذا الشيء يضايق خصوصا النساء. فنحن بشكل اكيد يعني كل المشاريع هلا عندنا منفصل تماما عن الصناعه. ممكن كمان أحكي نقطة بخصوص المطبخ إنه يكون مفتوح حتى ما بيناسب بخصوص المساحة، لأن هون نحن عنا بالمشروع يا دوب يكون في غرف فيها بس غرفة نوم، غرفتين نوم وصالون. فهذا الصالون رح يضطروا يكونوا فيه رجال مثلا جايين ضيوف، والمرأة قاعدة عم تشتغل تحضر الإضاءة الضيافة، فما بيزبط معها أصلا، يكون ما في مساحة ليكون هيك أفكار بمشروعنا. بالضبط. هاي النقطة مهم نوضحها أكثر عبد الهادي، فكرة إنه نحن ما لنا معتبرين الغرفتين غرفة جلوس وغرفة نوم، لأن ممكن يتغيروا على حسب الاستخدام. فممكن بالضبط يكون يعني هو اثنيناتهم غرف نوم، ممكن تكون اثنيناتهم غرف جلوس. حسب الحاجه الناس بتستخدموها يعني. اكيد اقول لك يعني ممكن مثلا عائله كانت مؤلفه من 4 اشخاص وتزوج من عنده مثلا بنتين، صاروا 3 شخصين مثلا اب والام. او مثلا خلينا نقول 5 اشخاص، ضل الاب والام وولد صغير مثلا. الشقه 3 غرف بصير عندك غرفتين نوم وصالون. بينما لو مثلا عايشين مثل ما احنا محل تزوج من عندهم، فلا غالبا بيستخدموا ال3 غرف كغرف نوم. هذا الشيء كل عائله بتحدده هي خاصه فيها. في شخصين رافعين ايدهم. نحن معنا للي ونص، فعلى الأغلب حيكونوا آخر سؤالين. تفضلوا. روبا ويوسف، عندكم أسئلة؟ إذا في مجال أسأل عن موضوع درج الخدمة.
هلا هو اكيد منطقيا انه نحن عندنا الوحده السكنيه هي فيها 4 شقق بالطابق، فانه الاوفر هو انه نستخدم نحن درج واحد او بطاريه خدمه واحده. بس هل في بالامكان انه نحن نستخدم درجين، يعني لكل شقتين درج واحد، اذا كان لهالشيء يعني اذا كان في مبرر واضح لهذا الشيء، سواء من حيث التوجيه او من حيث الكونسبت العام للفكره تبعنا؟ ولا لا نحن نتوجه يعني خلينا بتوجه انه كل 4 شقق عم بيخدمون درج واحد؟ نحن بالضبط ماشيين على هذا التوجه، يكون كل 4 شقق درج واحد، بسبب ان الدرج مكلف كثير تنفيذه. فهذا الشيء رح يزيد علينا تكلفه ضخمه كثير. يعني انت ما يعني نحن الشيء الاساسي لازم تفكروا فيه وقت تصمموا انه انتم ما تصمموا بناء وبنائين. المشروع مكون مثلا على فرض 20 بناء، فانتم اي شغله بتتغير معكم تنضرب ب 20 ضعف، واحيانا تنضرب مثلا 100 ضعف حسب كميه هي الشغله. آه فيفضل لو حتى يعني معماريا مدروس انه يكون مناسب، فيفضل لا نضل على درجه واحد كل 4 شهور. تمام، شكرا. يا اهلا وسهلا. معلش أنا كان عندي سؤال. هل في غرض معين من تحديد مكان الخزان بتاع المية في قطعة الأرض؟ قصدك الخزان الموجود حاليا؟ المعمول عليه انوتيشن في السايت. هذا موجود، لانه فنحن ما بنحسن نعرف انه هو موجود وفي جنبه بئر المي. معلش أنا ما سمعتش، الإجابة مش واضحة، ما فهمت. انت سؤالك انه شو الغرض انه يكون موجود بهذا المكان؟ أنا بسأل هل في غرض معين اللي هو متحدد مكانه في قطعة الأرض هنا ولا؟ غالبا هو مدروس من حيث الارتفاع. انت بدايه الارض هي مرتفعه اكثر من تحت الارض، فهذا الخزان هو بينزل بيوزع المي على البيوت اللي تحت. فكل ما كان اعلى كل ما كان افضل، بحيث يعني تنزل المي بدون اي الات او ميتور او دفاش احنا بنقول بالسوري، اللي هو اذا في حال انه عندك مستوى الشقه اعلى من خزان المي، فبتضطر تركب ميتور مي ليدفش المي لفوق. هو موجود هون بسبب انه اول شيء البير هون صار، ثاني شيء هو اعلى منطقه. تمام، شكرا جدا جدا. يا اهلا وسهلا. هذا عنده سؤال تاني؟ مم. يعطيك العافية عبد الهادي، شكرا كتير لك. أعطيتنا فكرة كتير حلوة عن المشاريع اللي اشتغلتوا عليها، وأجبت عن أغلب الأسئلة وكل الأسئلة اللي سألها المشتركين. فبنتمنى نشوف نتائج حلوة بنهاية المسابقة. وإذا عندكم أي سؤال إيميلنا دائما موجود. شكرا لكم. ان شاء الله. الله يعطيكم العافيه يا رب جميعا. سلام إيديكم. الله يسلمك.